السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. إن شاء الله في الفيديو غادي نديرو دو زيكزامبل: لانتيغرال من 0 تال تي سينيس او كاري اكس دي اكس اي لانتيغرال من 0 تال تي كوسينيس او كاري اكس دي اكس. في الفيديو السابق درنا لا ديمونستراسيون ديال دو غولاسيون كوسينيس دو زيكس اي سينيس دو زيكس. اللي ما شافش الديمونستراسيون ديال هادو يرجع للفيديو القديم. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستنتجو كوسينيس او كاري اكس اللي تساوي 1 بلس كوسينيس دو اكس سور 2 اي سينيس او كاري اكس. وانطلاقا من هادو غنكالكوليو دو زانتيغرال. يعني الا عطيك مثلا سينيس او كاري اكس، عطيك لانتيغرال سينيس او كاري اكس ولا كوسينيس او كاري اكس، خاصك تستعمل هاد دو غولاسيون. خاصك تستعمل كوسينيس، حيت ما يمكنش تلقى الاصليه ديال سينيس او كاري اكس ولا الاصليه ديال كوسينيس او كاري اكس، ما يمكنش تلقاها الا ما استعملتيش هاد دو غولاسيون ولا تستعمل الاختصاص. داكشي اللي قرينا في الباك. سينيس اكس اللي تساوي اكسبونونسي اي اكس موان اكسبونونسي موان اي اكس سور 2 اي. الا استعملتي هادي غادي تكالكولي هاد لانتيغرال، ولكن بعيده شويه وفيها بزاف د الكالكول. و كوسينيس x est égal à exponentielle ix plus exponentielle moins ix sur 2. غتستعمل هاد دو غولاسيون ولا تستعمل هاد دو غولاسيون. الا استعملتي هاد دو غولاسيون غتحسب هاد دو زانتيغرال، ولا الا استعملتي هادو غتستعمل سي لا ميم. يعني على بركة الله غنبداو في الاولى، نستنتجو بعد هادو نستنتجو هاد دو غولاسيون انطلاقا من هاد العلاقه هادي. يعني كوسينيس دو زيكس ايتيغالا، بغينا كوسينيس او كاري اكس يعني غنعوضو سينيس او كاري اكس. يعني كوسينيس او كاري اكس ناقص غنعوضو السينيس. عندنا هاد الغولاسيون، عندنا هاد العلاقه سينيس او كاري اكس بلس كوسينيس او كاري اكس ايتيغالا 1. غنستعملو هادي باش نعوضو سينيس او كاري اكس ونلقاو كوسينيس او كاري اكس. غنعوضو سينيس او كاري اكس باش 1 موان كوسينيس او كاري اكس 1، وغنرجعو هادي لهاد الجهه غتولي موان. يعني 1 موان كوسينيس او كاري اكس غيعطينا سينيس او كاري اكس. يعني سينيس او كاري اكس ايتيغال سينيس او كاري اكس، هاد موان ها هي هنايا، و سينيس او كاري اكس هي 1 موان كوسينيس او كاري اكس اللي تتساوي كوسينيس او كاري اكس موان. المهم نمشيو بشويه. كوسينيس او كاري اكس ناقص 1 ناقص مع زائد اللي كان هنايا هي ناقص 1، وناقص مع ناقص هي بلس كوسينيس او كاري اكس. يعني اللي تتساوي كوسينيس او كاري اكس زائد كوسينيس او كاري اكس هي 2 كوسينيس او كاري اكس ناقص 1. امبليك ديريكتومون كوسينيس او كاري اكس تتساوي، غنرجعو هاد الان لهاد الجهه تولي بلس، يعني 1 بلس كوسينيس دو زيكس، وهادو تولي اف. يعني بغينا كوسينيس او كاري اكس غنرجعو هاد واحد لهاد الجهه غتولي 2 كوسينيس او كاري اكس ايتيغال كوسينيس دو زيكس بلس 1، حيت رجعناها لهاد الجهه. وبغينا كوسينيس او كاري اكس يعني غنحيدو هاد جوج ونقسمو على جوج، نقسمو هنايا على جوج، مشينا جوج مع جوج ونقسمو على جوج، هي بقى جوج. هذه هي الغولاسيون الاولى، ها هي الغولاسيون الاولى. الغولاسيون الثانيه كوسينيس دو زيكس، بغينا سينيس، دابا بغينا سينيس، يعني غنمشيو لهاد العلاقه غنعوضو كوسينيس باش يبقى عندنا غير سينيس. يعني كوسينيس دو زيكس ها هي تتساوي كوسينيس او كاري اللي غنعوضوها ب 1 موان سينيس او كاري، ها هي 1 موان سينيس او كاري اكس. 1 موان سينيس او كاري اكس ناقص سينيس او كاري اكس اللي تتساوي 1 موان 2 سينيس او كاري اكس. يعني غنرجعو هاد 1 لهاد الجهه تولي موان، يعني كوسينيس دو زيكس موان زان ايتيغالا موان 2 سينيس
وكاري إكس. يعني غنضربو هنايا في موان باش تولي هادي بلس، وغنضربو هنايا في موان، يعني موان هنايا بلس. يعني سينيس أو كاري إكس، سينيس أو كاري إكس تتساوي أن، ها هي أن موان كوسينيس دوز إكس سور دو. ها غولاسيون الثانية. يعني إما تحفظهم وإما تعقل على الديمونستراسيون ديالهم. إلا عقلتي على الديمونستراسيون ما عمرك تنساهم، ولكن إلا حفظتيهم غيجي واحد النهار غتنسى داكشي من الهجر. المهم من الأحسن تعقل على الديمونستراسيون، وديك الساعة تكالكلي لانتيغرال. إلا عطوك شي لانتيغرال ولا شي حاجة تكالكليهم. على بركة الله نكالكليو لانتيغرال من 0 حتى تي ديال سينوس أو كاري إكس دي إكس. هذه لانتيغرال من 0 حتى تي سينيس أو كاري إكس دي إكس اللي تتساوي. غنعوضو دابا سينيس أو كاري إكس. سينيس أو كاري إكس هي أن موان كوسينيس دوز إكس سور دو. هي لانتيغرال من 0 حتى تي ديال أن موان، غنفرقو المقام، حيت إلا عندنا مثلا أ بلس بي سور سي راه تتساوي أ سور سي بلس بي سور سي. يعني نفرقو عندنا هادي أ وهادي بي سور سي، يعني غنديرو أ أن سور، غنديرو أن سور دو موان كوسينيس دوز إكس سور دو فوا دي تي فوا دي إكس. تتساوي لانتيغرال من 0 حتى تي ديال أن سور دو، وغنفرقو لانتيغرال على هادو دي إكس ناقص لانتيغرال من 0 حتى تي ديال كوسينيس دوز إكس سور دو فوا دي إكس. والانتيغرال ديال العدد كونستون كيلك سوا راه تتساوي داك العدد فوا إكس. يعني مثلا لانتيغرال الأصلية مثلا ديال إكس راه هي إكس أو كاري سور دو، وبصفة عامة الأصلية ديال إكس على بويسونس إن، الأصلية ديال هادي هي إكس على بويسونس إن بلس أن سور إن بلس أن. والأصلية ديال مثلا واحد العدد كونستونت كيلك سوا أ، الأصلية ديال هادي هي أ، هي هاد الكونستونت نيت فوا إكس. وعندنا هاد الكونستونت دابا أ في هاد الحالة تتساوي 1 على 2. أ في هاد الحالة تتساوي 1 على 2. يعني الأصلية ديال 1 على 2 هي 1 على 2 فوا إكس. متفقين؟ يعني الأصلية ديال هادي هي 1 على 2 فوا إكس من 0 حتى تي ناقص هاد ناقص اللي كاين هنايا ناقص الأصلية ديال كوسينيس دوز إكس. الأصلية ديال كوسينيس دوز إكس عندنا، نعطيكم واحد الشيما باش تعقلوا ليهم. هنا عندنا سينيس، هنا كوسينيس، هنا موان كوسينيس، هنا موان سينيس. إلا بغيتي إلا ديريفي يعني الاشتقاق، إلا بغيتي المشتقة ديال الكوسينيس هي موان سينيس، والمشتقة ديال موان سينيس هي موان كوسينيس، والمشتقة ديال موان كوسينيس هي موان سينيس. المهم كدير السهم هكا إلا بغيتي الاشتقاق. إلا بغيتي لا ديريفي لا عكس. إلا بغيتي التكامل يعني الأصلية، إلا بغيتي الأصلية ديال الكوسينيس هي السينيس، الأصلية ديال السينيس هي موان كوسينيس، الأصلية ديال موان كوسينيس هي موان سينيس. المهم عقلوا على هادشي مزيان، راه مهم بزاف. يعني غندير دابا الأصلية ديال دو كوسينيس دوز إكس. الأصلية ديال كوسينيس دوز إكس، الأصلية ديال كوسينيس هي السينيس. يعني هنايا غتكون عندنا سينيس، ولكن عندنا المشكل هنايا، عندنا دو إكس، عندنا دو إكس. يعني إلا درنا مثلا المشتقة ديال كوسينيس دوز إكس، إلا درنا المشتقة ديال هادي، تنديرو المشتقة ديال هادشي اللي كاين هنايا فوا الأصلية ديال السينيس، فوا المشتقة ديال كوسينيس. يعني دوز إكس
2 اكس المشتقه ديال هذا ديالها المشتقه ديال 2 اكس هي دو. هو المشتقه ديال الكوسينيس، الداله كوسينيس يعني هي السينيس هاد 2 اكس. يعني الا بغينا الاصليه كنقسمو على جوج. يعني بغينا الاصليه ديال كوسينيس 2 اكس غنقسمو على جوج، باش الا درنا مثلا الاصليه ديال هذه هي 2 اكس سور 2، باش الا درنا المشتقه ديال هذه تعطينا كوسينيس 2 اكس. الا درنا المشتقه ديال هذه تعطينا كوسينيس 2 اكس. واحد على جوج هو المشتقه ديال هذه هي المشتقه ديال 2 اكس فوا المشتقه ديال الداله السينيس هي كوسينيس. المشتقه ديال الداله السينيس المشتقه ديالها المشتقه ديال السينيس ها هي المشتقه ديال السينيس هي كوسينيس 2 اكس. يعني المشتقه ديال 2 اكس هي دو الا ضربتيها دو الا قسمتيها على دو هي 1، يعني كوسينيس 2 اكس. يعني الاصليه كوسينيس 2 اكس الاصليه ديالها هي سينيس 2 اكس سور 2. الاصليه ديال كوسينيس 2 اكس هي سينيس 2 اكس سور 2. باش الا درنا المشتقه لهذه تعطينا هذه الداله هذه، ديك الساعه تقول هذه هي اصليه ديال هذه. ولكن الا درتي المشتقه لهذه ما لقيتيش كوسينيس 2 اكس يعني راه خطيتي في شي حاجه. يعني الا قلتي الاصليه ديال واحد الداله خاصك دير ليها المشتقه وتلقى لا فونكسيون اللي بغيتي الاصليه ديالها. يعني ناقص واحد على جوج ها هي اللي عندنا واحد على جوج هي هو الاصليه ديال هذه قلنا واحد على جوج سينيس 2 اكس. خاصنا الا درنا المشتقه ديال هاد 1 سور 2 سينيس 2 اكس الا درنا ليها المشتقه خاصنا نلقاو كوسينيس 2 اكس. الا ما لقيتيش كوسينيس 2 اكس يعني عندك شي خطا. يعني 1 سور 2 اللي كانت عندنا ها هي 1 سور 2 والاصليه ديال كوسينيس 2 اكس الاصليه ديال كوسينيس 2 اكس هي 1 سور 2 سينيس 2 اكس من 0 حتى ل تي اللي تتساوي 1 سور 2 اكس. دابا غنعوضو باللي بغا. يعني الا عوضنا تي هي 1 سور 2 تي نعوضو اكس بالتي حيت اكس اللي تيتغير من 0 حتى ل تي. الا عوضنا اكس بالتي ها هو ناقص الا عوضنا 0 هي 1 سور 2 1 سور 2 فوا 0 عوضنا اكس ب 0 فوا 0 1 سور 2 فوا 0 ناقص 1 سور 2 فوا 1 سور 2 هو 1 سور 4 1 سور 4 سينيس 2 غنعوضو اكس بتي ها هو ناقص 1 سور 4 1 سور 2 فوا 1 سور 2 سينيس 2 وغنعوضو اكس ب 0 وغنعملو بهاد الناقص. ما تنساوش راه هاد الناقص عامل لكلشي، يعني ناقص عامل لكلشي اللي تتساوي 1 سور 2 تي ناقص 1 سور 2 فوا 0 هي 0 ناقص عامل هادشي. إلا عوضنا ناقص 1 سور 4 سينيس 2 تي ناقص مع ناقص هي زائد 1 سور 4 فوا سينيس 2 فوا 0 2 فوا 0 هو 0 والسينيس ديال 0 هو 0 يعني ناقص 0. صافي هذه هي الأصلية ناقص 0 هنا. يعني هذه هي الأصلية ديال سينيس أو كاري إكس سور 2. وغنديرو ديال كوسينيس أو كاري نفس الحاجة كما درنا في السينيس أو كاري إكس دي إكس اللي غنديرو في كوسينيس بحال هكا. لانتيغرال من 0 حتى تي ديال كوسينيس إكس أو كاري دي تي تتساوي لانتيغرال من 0 حتى تي وغنعوضو كوسينيس ب 1 بلس غنفرقو المقام يعني 1 سور 2 بلس كوسينيس 2 إكس سور 2 الكل فوا دي إكس تتساوي لانتيغرال من 0 تي 1 سور 2. الأصلية ديال 1 سور 2 هي 1 سور 2 إكس بلس الأصلية ديال كوسينيس 2 إكس راه قلنا هي 1 سور 2 غنحيدو هاد 1 سور 2 اللي هنا هي 1 سور 2 فوا الأصلية ديال كوسينيس 2 إكس. الأصلية ديال كوسينيس 2 إكس راه قلنا قبيله يعني 1 سور 2 سينيس 2 إكس
صافي هنايا من 0 حتى ل تي، وهنايا زائد، راه كاينه زائد هنايا من 0 حتى ل تي، تساوي 1 sur 2 فوا تي ناقص 1 sur 2 فوا 0 هي 0 زائد 1 sur 2 فوا 1 sur 2 هي 1 sur 4، 1 sur 4 فوا السينيس إلا عوضنا بتي يعني السينيس دو تي ناقص إلا عوضنا بزيرو هي 0، يعني هذه هي الأصلية ديال كوسينيس أو كاري دي تي، هذه هي الأصلية ديالها، وديال السينيس راه درناها بوينة، هذه هي الأصلية ديالهم. ولا تستعمل هذه الطريقة، إلا استعملتي هذه الطريقة تخرجك ولكن بعيدة شوية. السينيس أو كاري تي السينيس إكس تيجي على إكسبونونسي إي إكس موان إكسبونونسي موان إي إكس، والكوسينيس تاهي